اوعى حد يقول لك تعالى جرب، تعالى شوف، دي حاجة كويسة، دي حاجة حلوة. لا، مش حاجة كويسة، ده وحش، ده ضار. الكتاب ده قولوا لبعض، وقولوا لبعض. باشا باشا. يلا. باشا باشا باشا، عايزين توسعوا لي بس شوية. مع المساعدة. بص يا شباب شوية.